البساطين من الشوارع. احنا نعرف اصحاب المحلات مأجرين البساطين، وسوف يحاسب صاحب المحل قانونيا. توجيهات السيد مدير بلديه ترفع البساطين من الشوارع العامه، الشوارع مدة 6 ساعات ليس مدة المحلات. تعال فوز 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 غرابة وجاري غرابة اليوم بالليل. السلام عليكم. غرابة اليوم بالليل. انت ما قلت تجيب لي اولياتهم؟ صيدلية جان او جان كماليات او محل نقالات لكم بطية امامنا راح يقرر صاحب المحل. اخر تنبيه لكم، هذا اخر الكل ترفع بساطين من الشوارع العامة والرئيسية. اخر تبليغ اليوم الساعة 9 ليلا سوف نقوم بإزالة جميع البساطين ومحاسبة اصحاب المحلات اللي يمتلكون البساطين من قبلهم. كيلو غرام هذه شارع